حلقة خاصة من جاسم الحجي إلى الفاسدين والدولة التعبانة يابا. يعني حشا الزينين بالنسبة لل56 أبو التريشة كانوا يتريقون ما يتعشون وما عندهم فلوس إيجار كل 5 شهور يسوون 56 هناك وسختات على العالم. هسه جوينا يابا يحكمونا عمي ما يصير. لازم تخلون واحد يبن عن جد هنا بالعراق واصلي وسفوره مو ابو التريشه يجينا من برا يابا يحكمنا ما يصير. علي بن ابي طالب هذا ما يخاف على البلد وما شايف معاناته للبلد يابا. وعقيد جاسم راح يصفيكم عمي الا يسويكم فتسب علي بن ابي طالب الا شوي على الفحم هيك تكه اسويكم ايش راح اسوي بيكم؟ لا يا محمد الا ما تلحقون تشيلون الجناط كلها على الدرج وتنكمشون على الدرج كله منزل وقف لك كرنك ورايح مو وقع يا بي اموالك المنقوله والغير منقوله توقع علينا والف سكيبه مال بوتينات تاكل ان شاء الله حراميه لك دكابي مو ملختونا بعلي بن ابي طالب. مو عندنا هاي مال التصنيع يا بي. بالنسبه لوزير الصناعه عندنا انواع الشغل ما يصير يعني شغل المعامل يجيب البسطال من الصين وتقول عليه عراق. مو عيب بسطال يخليك قدام العالم بالكاميرا من الصين مو عيب. عندنا اشكال عمي نصنع فطاعه احنا بالصناعه فطاعه لدباع الرتب باع القياسات باع الشغل الزين كل عراقي ومضبوط. بالنسبه لعقيد جاسم يعني البدله الزينه شغلون المعامل ولا واحد يعارضكم الوزير. يعني الوزير خليه يطلع يقول فلان عارضني فلان ما خلاني اشتغل ما ابي شيء. ليش تقول ماكو فلوس يا عيني ليش؟ شهر واحد لا تطول رواتب مال البطاقه هاي مال البطاقه هاي مال 56 دولار تسويها الدروب. لا مو المليارديريه ياخذون مليون وياخذون 500 والمعوقين كل 3 شهور ياخذون 140 ويقطعون منهم 2000 دينار. هنا الحركات يا بي ويش يفضى وياكم انتو؟ راد لكم اسبوع كامل نحكي اسبوع كامل نسولف عمي وفهد ضاج عمي قبل ما نسولف. والله كريم من اوفكم بالي بن ابي طالب الا سحقوا فتسوا وشكرا من عقيد جاسم.